الحب. الحب. واش ضم داير لك عيد ميلاد. السلام عليكم احباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير معايا الدراري. غبرت عليكم فيديوهات ال test وهذا فيديو جديد، نتمنى تدعموني تبارطاجيو الفيديو. السلام عليكم. عليكم. السلام اخويا دري، السلام. كلشي السمية ديالك؟ عبدو اخويا. داير اخويا عبدو؟ انا باقي، الحمد كلشي لله. ساوي داخل هاد ال test. اخويا راه ما كنت كنصيفط لها message ما كتجاوبش، كتحط ستوريات في الشكل، فهمتي؟ هادشي علاش بغيت نتيستيها. شحال تقريبا انت وياه؟ تقريبا دابا شي عامين اخويا. عامين انت وياه؟ اه. شنو سميتها هي؟ سميتها هبه. هبه. اه. مرحبا. شنو تقول، غتجيب سميتك ولا؟ غتجيب سميتي. متاكد؟ متاكد. وشنو السبب اللي خلاك تاكد؟ اش انا عارفه كتبغيني وجا انا كنبغيها وكذا ودار فيها هادشي. شحال دوزتي تقريبا انت وياه قلتي لي؟ عامين. عامين. هاد العامين دوزتو شي حاجة زويونه، شي حاجة ضروري. خايبة؟ اخويا. ما عمرك لقيتها كتخرج؟ لا والو، غير دابا تبدل صافي، حسيت بها بلا تبدلات وكذا، بغيت نجرب وصافي. صافي، اللهم قول لي، حافظ النمرة انت؟ اه، حافظ. عدنا. دي سميتها هبه ياك؟ اخويا؟ اه خويا. انت عبدو، هي هبه. اه. شحال تقريبا في عمرها؟ 20. صافي انت. انت اخويا دابا بغيت نتيستا انا وكذا، دابا عيد الميلاد ديالها قراب وكذا. عيد ميلادها هي؟ اه. شحال تقريبا؟ قربت تكمل 21. 21. ودابا فهمت، عيد الميلاد ديالها قراب وكذا، وشريت لها واحد ال cadeau وكذا، بغيت نشوف زعما بغيت تفرح بها، تقاد لها عيد ميلاد. داكشي اللي كاين. داكشي. اخويا. باش متاكد قلتي غتجيب سميت؟ اه ضروري اخويا. ونتوكلوا على الله. الله اخويا. يحفظك هادشي. المهم انت ما دير حتى شي ردة فعل، نشوفوا شنو تقول هي. قلتي لي هبه. اه، ضروري تجيب سميتي، فهمت؟ الو، السلام عليكم اختي هبه، كي دايرة؟ ça va؟ لاباس عليك؟ امور سلامات؟ لاباس اخويا، شكون معايا؟ سمحي لنا اختي على ال dérangement الصباح. المهم معك عبد الحق، واحد اليوتيوبر. شوف. حنا اختي كنخرجوا للشارع وكنديروا مسابقات، كنديروا بزاف د المسابقات، منها بزاف د الحوايج. المهم هذا النهار خرجت للشارع وتلاقيت واحد السيد، وهذا السيد هذا جاني نيشان قال لي راه كنبغي واحد البنية وبغيتك نعرف واش هي كتبغيني ولا لا، واش تقدري تشاركي معنا في هذه المسابقه؟ شكون هاد خونا اخويا؟ بعدا اول حاجة ياك هبه، 21 عام، قريبه تقفل ليها، ما بقى لك والو لعيد ميلاد. مرحبا. المهم اختي، المطلوب منك هي تجاوبي على واحد الاسئلة وديك الساعة تعرفي شكون هاد خونا هذا. مرحبا. صافي، موافقة اختي تكملي معنا المسابقه؟ موافقة اخويا، مرحبا. المهم قلت لك، كما قلت لك اختي هبه، حنا كنا دايزين في الشارع تلاقينا واحد السيد، هاد السيد جانا من الاخر، ما دخل معنا وخرج في هضره لا والو، قلنا راه كنبغي واحد البنيه وبغيت هاد البنية نعرف واش كتبغيني ولا لا، وعطاني النمرة ديالك، قال لي سميتك هبه واختي راه ما غتربحي معنا والو، المطلوب منك هو تقولي لنا الا كنتي كتبغي شي واحد جينا نيشان كما جانا هو وصافي. هاد الولد هذا حداكم؟ لا، هو ما كاينش حدانا، هو يتلاقانا وعطانا النمره، بغينا نقادو له هاد ال mission وصافي. يعني كتسمعي انت؟ اه كتسمعي، انا وياك. والسؤال؟ قولي لي انت واش اول حاجة كاينه بوحدك، ما كاين معك حتى شي واحد؟ لا لا، راني في الدار هاد الساعة هيك. وصافي، قولي لي كاين شي واحد في حياتك ولا لا؟ دابا اخويا واش مازال في هاد الوقت كيقول شي واحد كاين؟ المهم حسبو كاين. شحال تقريبا انت وياه؟ ماشي بزاف. شحال تقريبا؟ ماشي بزاف، تكون دابا شي شهر. شهر ونص؟ آه. اوكي شريف، هاد شهر ونص. ما فهمت والو انا. شنو، واش غلطة ولا كيف؟ لا صاحبي، كيفاش غلط؟ إيه، ما فهمت والو انا. مرحبا اختي هبه، كتسمعيني؟ سمحي لي اختي، كتيصوني واحد l'appel، داكشي باش ما جاوبتش. كتسمعيني اختي؟ كنسمعك. قولي لي شحال قلتي انت ويا؟ شهر ونص؟ اه يلا عرفتو، ماشي بزاف، شي شهر ونص. شي شهر ونص باش انت ويا ما داير حتى شي واحد من غيره؟ اخويا الله يهديك. زعما ما عندك معاه تخلاط، ما عندك معاه والو؟ دابا اخويا واش في هاد الوقت كاين شي واحد زعما راه هديدان؟ قولي لي، تقدري تقولي لي السمية ديالو؟ ضروري مسميتو؟ ضروري يكون هو. ضروري نعطيك سميتو؟ ضروري اختي، سميتو. سميتو بلال. شنو؟ كيفاش بلال؟ ما فهمتش كيفاش بلال. آه. قطع. قطع قطع خويا، قطع وجه الله. ملي كنتي الدري ضحك عليك غندوزو. انا قطع خويا وجه الله، ما بغيتش تقول قطع الله خويا. يخليكم. الله يخليك المهم قطع خويا. دابا شوفي شوفي الدري شنو تيدير، والله صح شوما عليك برا. كيفاش اخويا عرفتي ما عرفتي شي واحد؟ ايوا اختي انا قلت لك ما معايا حتى شي واحد باش تبان على حقيقتك وبنتي على حقيقتك. الدري عامين هو كيبغيك. حقيقتك دابا قولي شكون خونا اللي حداك. معاك عبدو هاك اخويا، هضر معاه، هضر معاه اخويا. ما بغاش عبدو. أخويا. لا دوي معاه، هضر معاه. واش عبد العال؟ كيفاش عبد؟ اذا انت ما عندك بزاف قول لي. عبدو هذا ماشي عبد العال. كيفاش بلال عبد العالي؟ ما فهمت والو انايا. شنو هي سميتك كاملة؟ عبد الغفور؟ انا ما فراسيش سمعت. طلع. هذا سمينا عبد الغافور ولا ما شنو، بقى خسر الهضرة عاوتاني. اسمعني، كيفاش دابا انت هادشي كامل اللي كيبغيك ما غيبقاش مجرجرك ياك. عليه، فهمتي؟ ياك. اه، اللي كيبغيك ما كيبقاش مجرجرك. دابا الدري النبوة انا بقى معاك عامين ما خانكش، بقى معاك شد فيه. اخويا يدي كتسرعد عليا وجه الله، نمشي ندير شي والله صح شوما عليك ضحكتي على الدري قرب. اخويا ما كاينش شي حاجة سميتها ضحكتي اصلا في هاد الوقت، راه ما كاينش شي حب، فهمتي؟ اللي كيبغيك ما كيبقاش مجرجرك. والله صح شوما عليك برا. توقع هالغدر. عبدو اش اخويا عبدو بلا ما تدمر اخي الزين. خويا كلموا ليا. ها هو جاي، ها هو. اش اخويا عبدو دمرتي الدري. ها الحب الحب. واش دمر داير لك عيد ميلاد دمرتي حشومه عليك. اول حاجة ما تخسرش الهضرة. قطع اخويا، قطع لك الفيديو، قطع اخويا. هذا ما تغير. هاد الفيديو ما غيشد لها اخويا، ما غيشد حتى شي حاجة. قطع صاحبي قطع. قطع داك الفيديو. صافي خويا رخيمني صافي. لا ما كدير هكا، ما كاس عجاج. قطع قطع صاحبي قطع. امكم خويا نتمنى تكون بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد معايا البنت باغا تيستي الدري اللي في حياتها. كما العادة خلي واحد like، commentaire و partager الفيديو. السلام عليكم. عليكم السلام. دايرة اختي ça va؟ ça va الحمد لله. شو سميت؟ سميتي لاميا. سميتك لاميا؟ آه. ولا اختي لاميا علاش خرجتي ال test؟ بغيت نتيستيها خويا حيت كنت لقيتو كنت خارجه انا والده نسخرو غير par hasard. الوالدة ديالك؟ الوالدة ديالي انا، ولقيتو في واحد البلاصة خارج هو واحد البنت ومعانقين وكيضحكوا وهادي، وفاش هذا الدري صاحبك؟ الدري صاحبي اللي مصاحبه معاه. وفاش رجعت وقلت له فين كنتي وهادي، قال لي راني كنتي مع واحد بنت خالتي وهادي. يعني انا شفت داك هو شافك من الشي ما ولا؟ شافنيش، غير انا اللي شفتو. يعني وشفت هذاك le geste اللي كانوا كيديروا الضحك وغاديين لا، كيما حد هو ما شافكش، يعني راه بصح تكون من خالتو. لا ماشي بنت خالته. علاش؟ لان واحد الحركات كيدير انا ما يمكنش دير، انا ولد خالتي ما يمكنش يدير معايا ديك الحركات اللي كيدير. زين. كيتشادوا في اليدين وكيعنقها وكيضحكوا، يعني بقى فيك؟ انا بقى فيا الحال، يعني حسيت بشي حاجة ماشي تاع اللي هي. فاش تقول غيجيب سميتو؟ ما عرفتش الصراحة. هذا وزن شوية. عامين. عامين. آه. تثقي فيه ولا؟ كنتيق فيه، ولكن شفت هاد ال plan هذا ما خلات لا ثقة لا حتى شي حاجة. كتبغيه ولا؟ اه كنبغيه، بغيت نشوف. ما قلتيش شنو سميتو؟ موعد. سميتو موعد؟ اه موعد. عاود نسولك يجيب سميتك ولا؟ كنظن. كنظن نجيبها. ممكن. موعد. حافظه اختي النمرة ولا شفتي هذه؟ حافظها؟ سنعود بعد قليل. بس يا خويا عافاك، حبس عافاك اخويا، دعيني يجيب سميتي حيت راه كنبغيه بزاف. دابا بلاتي غيجيب ان شاء الله ما يكون غير غيجيب سميتك. وانا يعني ماشي خلاطه ولا انا عندي غير هو، كنتمنى انه يجيب سميتي. دعي معايا خويا عافاك. عزيز ان شاء الله يجي سميتك. ان شاء الله. شنو موعد؟ السلام عليكم. الو خويا معاذ، كي داير ça va؟ الحمد لله، شكون معايا خويا؟ اسمح لي اخويا على الدخلة هذه، قول لي معايا معاذ. معاذ اخويا. الله يحفظك اخويا العزيز، مبروك عليك اخويا. باش اخويا الله يبارك فيك. المهم اخويا الزين، المهم شاركت معنا واحد الانسانة. دابا حنا كنديروا واحد البرنامج، اول حاجة نعرفك براسي، انا هو مول البرنامج، كنخرج للشارع وكنتلاقى الناس واللي عطاتو بعض الاسئلة ثقافية كنشوف الراس واش عامر ديالو. وهاد البنت تلاقيتها الصراحة زويونه وظريفه الله يمر هذا، وعطاتها واحد الاسئلة وجاوبت عليهم بثلاثة، وربحات معايا واحد القسيمه الشراء وواحد الساعة smart. وهاد القسيمه الشراء والساعة smart بغات تهديهم لك نتايا، وعطاتني النمرة ديالك، قالت لي بلي سميتك معاذ. معاذ اخويا مرحبا. الله يستاهل عليك امر ديال الوالدين. داكشي باش صونيتك اخويا، تقدر تعطيني واحد الدقيقة من وقتك؟ مرحبا بكل فرح. قول لي كاين غير بوحدك؟ لا انا في القهوه، ماشي مشكل. عادي نهضر ياك؟ لا عادي، براحتك. الله يسهل عليك اخويا معاذ. قول لي اخي معاذ، بغيت نسولك. مرحبا. ها انت عندي واحد الاسئلة نسولهم لك باش تربح القسيمه الشراء وساعة سماش. مرحبا. المهم اول حاجة، كاين شي وحده في حياتك ولا لا؟ عين. وحده، جوج؟ كاينه وحده اخويا. اه وحده، متاكد؟ اه. هادشي اللي بغينا، كتبغيها ولا لا؟ اه ضروري، وهادي معايا شي عامين. شي عامين هكا، عامين ولا عامون؟ عامين تقريبا. المهم اخويا الزين، ها انت اخر سؤال هو تقول لي السمية ديالها. ضروري. الا كان ممكن، الا ما كانش زعما الاحراج، كان حداك شي واحد مبغيتش تقولها ولا شي حاجة. تمنيت الموت تديني عليك الى مرا واحدة اخرى تدي عليك يقتلني البيت. ماشي هو صح، شو سميتك قلتي؟ لمياء. هاك اخويا، هاك ويصل. الو. آه، ياك اسيدي، هادي هي وصال. لا اسمعيني واسمعيني. لا ما كاينش، سمعيني، هادي هي كنبغيك اسمعيني نهضر. وانتي اللي كاينه. اسمعيني نهضر. لا صافي، هي هاد البنت اللي قلتي، هي ديك البنت اللي شفتك مع هذيك المرة وقلتي لي لا بنت خالتي. لازم نفهم انه احيانا الناس ما بتكرهنا لعيوبنا، بالعكس بتكرهنا للخصال والمزايا اللي فينا. لا صافي والله، لا صافي هاك اخويا، ما بغيتش نهضر معاك. هضري هضري. لا لا خويا، لا لا صافي، ما بغيتش نهضر معاك. لا والله الا والله ما كنتش ناوية فيك هادشي والله العظيم. هادي كنبغيك وما قدرتش نعيش بلا بيك، والكذوب والهضره، فين هادشي كله؟ فين ما طلع منه حتى شي حاجة، والله حتى حرام عليك. هاك اخويا صافي، ما بقيتش بغيت نهضر. راه كنقلب والله، وهي جي نهضر معاها. صافي بلا ما تعصبيهاش اختي. هادشي اخويا دابا تكون درتي لنا غير بلاصة الفريق. اشنو باغي تقول لها؟ هي كتسمعش. نقول لها انا راه باغي نديها هي والبنت صاحبتي، بنت خالتي باغي هي هاكا اختي، هاك. اجي اجي اجي، واحد الدقيقة، واحد الدقيقة، صبر صبر. شوف هاك اختي، هضري معاها باش لا لا تعرف. خويا، لا ما نهضرش معاها، لا لا. اسمعي شنو شنو بغيتي؟ شنو؟ اسمعني اسمعني، احنا نتلاقاو غدا وغادي نهضروا. لا لا ما كاين نتلاقاو ولا حتى شي حاجه، ما صدقتيش والله الا خسر حبي فيك، والله كنبغيك وما كان لا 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 صافي، لا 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 ما بغيت نسمع حتى شي حاجة منك، صافي سلام عليك، نساني انا. جعلني أتألم حقا هو أنني كنت أثق باليد التي دفعني. ان شاء الله في راسك اخويا، ان شاء الله. راه حشومه عليك هادشي دابا، تسنى المشاكل. صافي اختي، بلا ما تدمري ما اخويا. كنتش والله ما كنتش ناوية فيها، وجداني كاع نتيستي وبناقص كاع. شوفي صافي شوفي، خويا رخمني صافي. الا ما كنتش ديري هكا ما كاش. قطع قطع اصاحبي قطع. كنت نحسبها اكثر من اختي، اكثر من اي، فيها كل شيء. السلام عليكم اخوان، نتوما تكونوا بخير وعلى خير. عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا. اول حاجة اخوتي بغيت نشكركم بزاف على التفاعل، خليو واحد like و partager الفيديو. بزاف الناس تيسولوا علاش ما تيطلعش الجديد، نخلي لكم واحد اللعيبة صدموا عليا وفعلوا الجرس باش يطلع لكم الجديد. معايا الدري، السلام عليكم. سلام كي داير خويا عبد خويا؟ الحق، كي داير؟ مزيان، شكرا على الاستضافة الله خويا يسهل عبد عليك الحق. اخويا. وجاي نشارك معاك واحد un petit من القصة ديالي غير باش نوضح شوية الامور معاك، ونتمنى دوز الحلقة. نتمنى اخويا، قول لي شنو سميتك؟ سميتي عماد. ايوا خويا السي عماد، قول لي علاش بغيت تيستيها انت؟ خويا ديك السيدة دوزت معاها بزاف، ديك الانسانة دوزت معاها راه شي لعبه فوق الخيال العلمي، فهمتي؟ بحال زعما. دوزت معاها راه شي حوايج راه ما تخيلهم، ما خلينا ما دوزنا. وعلاش زعما بغيتي تيستيها؟ خويا راه شتا هاد الايامات بدات طلاشي. تطلع شي شوية، بدات تدخل وتخرج معايا في الهضرة، تقول لك لا لا واحد كاع ما تنهضر مع حتى شي واحد، وهي ديما التليفون تنصوني عليها ديما appel en cours، فهمتي؟ بزاف ديال ربي. شنو جوان. الحاجة اللي خلاتك تيستيها، الحاجة اللي ضراتك بغيت تيستيها؟ خويا الحاجة اللي خلاتني نتيستيها هي انني دابا انا باغي نتيستيها باش نشوف راسي من رجلي كيما تيقولوا. واش تبغيك ولا؟ المهم نتمنى، قول لي شنو سميتها هي؟ سميتها إلهام. كنتي قلتي لي عندك شي plan معاها خدمتي وكذا. حيت انا دابا بالعربية بين قوسين اخي عبد الحق، راك عارف انا راه pauvre. ما عندك لا لا حنين لا رحمه. كاينه هي داكشي اللي هي تعاونها. كذا، فهمتي؟ واحد النهار واحد الايام تعارفنا انا وياها. الصدفة صدقنا العلاقات حب، صدقنا بزاف د الحوايج، بقينا غاديين. ولكن مؤخرا في هذا العام الاخر اخويا صدقات شويه، بدات تتلاشي معايا. المهم اخويا نتمناو الخير. قول لي الله حافظ النمرة يسهل. ديالها؟ اه، حافظ النمرة ديالها. شنو قلتي سميتها هي؟ سميتها إلهام. إلهام. قيد لا اخويا. سنعود بعد قليل. لا اخويا تجاوب اخويا. ان شاء الله اخويا. سيدي الهام. اه إلهام، ولكن حبس بلاتي اخويا. كيفاش دابا؟ قبل راه هي غادية على الطمع، فهمتي؟ علاش زعما؟ مدنية على الطمع هي تتشوفني تنبريكولي خدام الفلوس ديما كدا، تيجيب لها الله راه لا باس عليه. وابعد عن الطماع واهله سوقه، طرق الطمع ذباح. راه عندك؟ انا راه عندي. ديما كتصيفط لها؟ ديما تنصيفط لها سميتو، فهمتي؟ ولكن هي طماعه. حاولوا نطمعها في هذا الفيديو وصلت لها. بزاف يعني نشوفوا شنو باش الا كانت. وردة القرآن أخويا. ضروري الاسلام. الو، السلام عليكم. الاخت الهام، كي دايره؟ ça va؟ لاباس عليك؟ معايا الهام، الله يحفظك ليا اختي. المهم اختي، حنا واحد البرنامج خرجنا على الشارع دابا بمناسبة العيد الفطر، خرجنا وكنسولوا الناس على شي اسئلة دينيه، ولقينا واحد السيد زويون ظريف الله يعمر هذا، وبغينا نهديو واحد الهدية بمناسبة العيد، وجاوبنا على واحد الاسئلة ثقافية وربحت جوج قسيمات شراء. هاد قسيمات الشراء فيهم 2000 درهم، 1000 درهم للدري و1000 درهم شي واحد عطية له. وخسر كنتي قال لي سميتك الهام وانت اللي في حياته وكيبغيك وكيتمنى لك الخير، داكشي باش صونينا عليك اختي باش تعرفي شكون هاد السيد اللي شارك معانا. مزوجه؟ إن الله لا يهدي كيد الخائنين. تقدر تقول لنا سميت هذا اللي مزوجه به؟ علاش ما يمكنش؟ علاش ما يمكن زعما؟ شنو واش وهذا الدري اللي حدانا وقالنا بلي سميتك الهام، كيفاش plan؟ الخيانة حينما تأتي من أقرب الناس وفي أطهر شيء تصبح كالرمح وكالسيف. متأكدة؟ ندوز لك هاد الدري هذا؟ الو الهام، هانيه مزيان؟ ما عرفتينيش؟ عماد. ماشي حشومه عليك، انا اللي كنت تنصرف عليك. هو تيعطيك فلوس انت وياه وعارف سميتك ونمرتك، تقولي له ما تعرفكش. انا تنهضر معاك دابا، انا فاش كنت تنعطيك رزقي تجي لعندي ضاحكة ناشطة ما عندك حتى شي مشكل. دابا تجي تقولي لي راني تزوجت، راه ما يتقبلهاش الدماغ. نعم؟ لا، الهام وحده اللي تنعرف في حياتي وفديت عليها حياتي كاملة، في الاخر غدراتني. دابا شوفي شوفي بالرجوله، اسمعي نسولك. شوفي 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 نسولك، هادشي بيناتنا تيبقى شخصي. شوفي انت مجوجه الله اعلم، ولكن انت ما بغيتيش تبيني هاد السيد باللي في حياتك، خايفة يجبد لك المشكل، ولكن قولي الصراحة ما نسيش خير. لا اش عرفني اخويا عبد الحق، شي هاد الانسانة هادي ما خليت ما دوزت معاها، اش عرفني، اش عرفني مزيان. ما بقيتش خوك دابا صافي. شوفي شوفي الحمد لله على نعمه هاد الدري اللي داير هاد سميتو باش نعرفوا كل وحده على حقيقتها. لا انا نهار كنتي تتوقفي عليا التليفون، الو فينك، الو فينك، واش عندك فلوس، واش عندك كذا، شنو كنت نقول لك؟ مرحبا ها كاين شي اللي عندي، وراه ربي غيحاسب، راه انت اول وحده غيعلقك. اتركهم لله. الله يهديك. قطع عليا، قطع عليا اخويا. الله يهديك. صافي اخويا، شوف فك عليا. شنو بالك في هاد البرا؟ خويا شوف الثقة ما بقاتش، وتنصح كاع الشباب اللي تيبغي يتصاحب مع شي وحده ما ينويش معاها كاع، يربي عليها الكبده، حيتاش الكبده صعيبة في هذا الوقت والزمان اخي. شنو بالك انت في هاد البرا؟ وانا غير تنضحي ربي اللي عالم بيا. انا شوف كنت تنحسبها اكثر من اختي، اكثر من اي، فيها كل شيء. داكشي اللي محرمة مثلا. ولكن انت تشوف في الاخر صدماتني بجوج كلمات، قالت لك مزوجه. خويا ما يبقاش بك الحال اخويا. الله يسهل عليك. هذا شي تاويل الخير اخويا. يا حل شحالي ماشي كي الحوال. اوه يا فاك الضحكة لك القلب كحال. اوه يا كاين اللي كيوصل كاين اللي كيوحال. اوه يا كاين اللي كيعقش كيف الحال. ماشي بالمال كيشعبروا الرجال، كاين اللي جاب العز كاين اللي رضى بالدال. تعقل كامل حيت تلقاك عسال، مرضو بينا كي شي داء السلاي. قلبك الله على من عاداك، اللي يضحك في الوجه بالسم اداك. كل جريمة باداش، شبعنا غير فصول وما داش. رضينا بيها كيف ما جاش، كي الفرح كي الجرح كلشي راه فياش. كنبغي ما ماشي حياش، عايش وقلبي راه ماياش. صغير محزن بالسمطه دبا، تاقو فيها واخا غير كدبه. تسول شي اللي وصل كيفاش بدا، يقول لك شي حاجة ما بالزربه. يا حل شحالي ماشي كي الحوال. يا فاك الضحكة لك القلب.